السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو الدرس الثالث في الدورة الأولى اللي سميتو Oxydation de quelques métaux dans l'air، يعني أكسدة بعض الفلزات في الهواء. دونك شنو هي أوكسيداسيون؟ هي الأكسدة، يعني هاد الحديد خصوصا كتوقع بزاف بالنسبة للحديد، يعني الحديد كتوقع عليه واحد الأكسدة في الهواء. دونك هي اللي غنشوفو في هاد الدرس ان شاء الله بحول الله. هاد الدرس كيخص تالتة اعدادي خيار فرنسي. دائما ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بي. دونك على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. غادي نبداو اوكسيداسيون دو فير دون لير humide، يعني تأكسد الحديد في الهواء الرطب. غنبداو بلي كونديسيون دو لا فورماسيون دو لا غوي، يعني العوامل اللي كيشكلوا لينا لا غوي. لا غوي هي الصدى. دونك غنديرو واحد اكسبيريونس، واحد التجربه. هاد التجربه غنحتاجو فيها اون اوتيليز 4 تيوب اي سي، غنحتاجو فيها 4 تيوب، وغنحتاجو فيها 4 كيلو اون فير، يعني 4 ديال المسامر ديال الحديد. ومن بعد ليستي لي 4 تيوب بوندون كيلكو جور. من بعد غادي نخليو هاد لي تيوب ديالنا واحد المده. عليا ها هما لي تيوب ديالنا. في لي تيوب ا شنو عندنا لير سك، يعني عندنا لير الهواء بوحدو. في لي تيوب بي عندنا لير، وشنو اخر عندنا الماء. في لي تيوب سي عندنا لير الهواء مع شنو لو صالي، يعني الماء المالح. وهنا دي عندنا ويل، يعني الزيت. وشنو اخر او بوي، يعني الماء ماء سخون. دونك هاد اليوتيوب درنا فيهم كاملين بربعة بهم، ولا كتشوفوا درنا فيهم المسامر ديال الحديد وخليناهم واحد المدة، ومن بعد حصلنا على هاد النتائج. هادو هما النتائج اللي حصلنا عليهم. دونك دابا هادو هما النتائج اللي حصلنا عليهم. دونك غنقولوا داكشي اللي كنلاحظوا حنا. دونك اوبزرفاسيون يعني الملاحظات. دونك هنا الملاحظات اللي كنلاحظوا: il y a formation de rouille dans les tubes B et C. كما كتلاحظوا هنا كيبان لنا الصدى هنا وهنا، يعني في لي تيوب بي و سي راه كيتكون لنا الصدى اللي هو لا غوي. في لي تيوب بي فيه لو زائد ار، يعني فيه الماء والهواء. وبالنسبة لي تيوب سي فيه ار زائد لو صالي، يعني مع الماء المالح. La quantité de rouille est plus importante dans le tube C que dans le tube B. قال لكم هنا راه في لو تيوب سي راه كنلاحظوا تكون الصدى بزاف مقارنة مع لو تيوب بي اللي تكون فيه الصدى بواحد الكمية قليلة. دونك لا كونتيتي هنا كثيرة بالنسبة لو تيوب سي. دونك il n'y a pas de rouille dans les deux tubes A et D. كنلاحظوا أنه في A ما عندناش هنا تكون صدى، وحتى في لو تيوب دي ما عندناش تكون صدى. دونك دابا غنشوفوا لانتربريتاسيون، يعني خلاصة لهاد الشيء اللي عندنا دابا هنا في هاد الحالة ديالنا. دونك la formation de rouille n'est possible que si le fer est en contact avec de l'air et de l'eau. يعني دائما باش تكون لينا لا غوي اللي هي الصدى، خص دائما الحديد يكون اون كونتاكت مع شنو؟ مع الهواء اللي هو لير اي الماء. راه ضروري خص يكون عندنا الهواء والماء باش تكون لينا لا غوي، حتى الحديد خص يكون معنا. دونك او بلو سامبلومون افيك دو لير humide، يعني ولا مع الهواء الرطب.
الهواء الرطب راه هو اللي كيكون فيه لاغ مع لو، يعني ديك الرطوبة اللي كتكون ديك الرطوبة هي ملي كتكون مع الحديد راه كيتشكلوا لنا لاغوي. لي فاكتور اكسيليرون لا فورماسيون دو لاغوي، وهادوك محفزات ولا العوامل اللي كيسرعوا لينا تكون ديال لاغوي يعني ديال الصدى هما شنو؟ هو لو كلورور دو الصوديوم. شنو هو لو كلورور دو الصوديوم؟ هو لو سيل يعني اللي هو الملحه. اي اكسيليري لا فورماسيون دو لاغوي، راه الملحه الدور ديالها انها كتسرع لينا تكون الصدى كما شفتوا في لو تيوب سي، راه تكوننا بزاف ديال الصدى حيتاش كاينه الملحه. لو فير غوي دون لير ايميد، يعني الحديد راه كيتصدى في الهواء الرطب. دونك دابا غادي نشوفوا لو رول دي ديوكسيجين دون لا كوروزيون دو فير، غنشوفوا الدور ديال هاد الاكسجين في التآكل ديال الحديد. دونك غنديروا واحد ليكسبيريونس، واحد التجربه. هاد ليكسبيريونس شنو درنا واحد لاباي دو فير، درنا واحد هذيك الجيكس اللي كنغسلو بها الموان هي اللي درنا هنا، راه مصنوعه من الحديد. دونك درناها هنا، اللون ديالها الا كتشريوها راه كتشريوها في السوق، راه اللون ديالها هو كغي، واخا انا كحل راه اللون ديالها كغي. دونك هنا عندنا ليغ الهواء، ولتحت درنا الماء، يعني وفرنا جميع الشروط باش يتكون لنا الصدى. خلينا هاد الشيء، يعني هنا لاباي دو فير او لير او لو. لاباي دو فير درناها في لي بروفيت كغادي، او لير راه كاين في هاد لي بروفيت الداخل ديال لي بروفيت، والماء كاين في التحت في الكريستاليزوار. دونك هادشي اشنو درنا ليه؟ خليناه واحد 8 جور ابري، يعني ملي دازت السيمانه اشنو وقع لينا؟ تبدل لينا اللون ديال لاباي دو فير، ولا روج يعني ولا احمر. باي دو فير غوي، يعني شنو وقع هنا؟ راه ديك جيكس ديال الحديد راه تصدات، ولكن هنا قال لنا انه غاز غيستون، يعني مناش كيتكون اصلا ليغ عرفنا انه كيتكون بزاف ديال الغازات من بينهم ديوكسيجين او ديازوت، يعني كيتكون من الاكسجين والازوت. دونك هنا قال لك غاز غيستون، يعني شاط لينا هنا واحد الغاز، وهنا لاحظنا انه الماء مونتي دو، يعني الماء طلع لينا، يعني شي حاجه في الاول ما كانش الماء طالع، يعني شي حاجه مشات في الداخل ديال هنا مشات، داكشي علاش الماء طلع، يعني الماء شد غير ديك البلاصه ديال داكشي اللي مشى. شنو هو داكشي اللي مشى؟ هو ديوكسيجين هو اللي تفاعل مع الحديد وعطانينا لا غوي اللي هي الصدى. دونك اوبسيرفاسيون، هنا الملاحظه اللي كنلاحظوا لاباي دو فير اي غوي، يعني اللي كنلاحظوا ان هذيك جيكس ديال الحديد كتصدى. L'eau monte et occupe 1 sur 5 du volume de l'éprouvette à gaz، يعني كنلاحظوا ان الماء كيطلع بواحد النسبة اللي هي 1/5، تقريبا 20% في هاد ليبروفيت، وكيشد لينا البلاصة ديال من ديال الديوكسيجين. دونك هنا انتربريتاسيون، يعني خلاصة لهاد الشيء اللي لاحظنا. C'est le dioxygène de l'air qui intervient de la formation de la rouille، يعني لا ديوكسيجين هو اللي كيشكل لنا الصدى. L'eau occupe le volume libéré par le dioxygène. اش كيوقع؟ هاد الديوكسيجين كيتفاعل مع الحديد وكيخلي بلاصتو، ديك البلاصه هي اللي كيطلع ليها داك الماء. صافي، هي اللي كاينه هنا، يعني الاكسجين خلى بلاصتو، لمن خلى البلاصه ديالو خلاها الماء. دونك كونكلوزيون،
Le fer se rouille quand elle est en contact avec l'air humide. راه le fer كيتصدى ملي كيكون مع هواء الرطب. C'est le dioxygène de l'air qui intervient de la formation de la rouille. هادي ديجا قلنا قبل. Donc l'oxygène هو اللي كيشكل لنا هو اللي كيدخل وكيشكل لنا la formation de la rouille. كيشكل لنا تكون صدى. La formation de la rouille est une réaction chimique. راه التشكل ديال الصدى هو عبارة عن تفاعل كيميائي lent يعني بطيء appelé oxydation كنسميوه الأكسدة. Il est plus rapide avec de l'eau salée. راه كيكون دغيا كيتكون ملي كيكون مع الماء المالح. يعني الصدى كيتكون دغيا ملي كيكون مع كونتاكت مع لو صالي. دونك هنا عندنا لو فير ملي كنزيدوه الماء وكنزيدو ليه الديوكسيجين هادو كيتسموا لو فير لو ديوكسيجين كيتسموا الرياكتيف. ملي كيتفاعلوا بيناتهم كيعطيوني لا غوي اللي هي برودوي اللي هي الصدى. دونك هنا la composition chimique de la rouille est complexe. Elle est formée en partie d'oxyde de fer 3 oxyde ferrique. يعني اش كيشكل هاد اش كيتشكل مناش كتشكل هاد لاغوي هي oxyde de fer 3 اللي هي oxyde ferrique. يعني من الاكسيد اللي هو الاكسجين و ferrique اللي هو لو فير. دونك هادي oxyde ferrique هي ديك الصدى. دو فورميل شيميك عندها واحد لا فورميل شيميك تعبير كيميائي اللي هو Fe2O3. صافي هاد جوج غتكون في التحت ديروها في التحت وثلاثة ديروها في التحت صافي. دونك اوكسيد دو فير 3 ولا اوكسيد فيريك هادو هما اللي كنسميوهم لاغوي. بيلون دو لا رياكسيون. لا رياكسيون ديالنا شنو هي؟ يعني دابا كيتفاعل لينا الحديد لو فير زائد ديوكسيجين. ملي كيتفاعل لو فير زائد ديوكسيجين هادو سون دو رياكتيف. دونك كيعطيوني واحد البرودوي. داك البرودوي هو لاغوي. دونك هنا دابا لاغوي شنو هي؟ اوكسيد دو فير 3 صافي. دونك هنا عندي ايكواسيون بيلون. دابا نكتبها معادله ديالي شنو هي؟ لو فير يعني لو فير شنو هو السامبول ديالو هو اف او زائد الديوكسيجين شنو هو الرمز ديالو هو او 2 كيعطيني اف او 2 او 3 هذا اوكسيد فيريك. دونك هنا كنوازن المعادله ديالنا. هنا كندير 4 3 2 يعني شحال ديال لو فير عندي هنا 4 شحال عندي هنا 2 في 2 4 شحال عندي هنا اكسجين 3 في 2 هي 6 هنا 2 في 3 هي 6. هادي راه شفتو في الثامنه. هادشي كيفاش كتوزنوا المعادله. دونك دابا غادي نشوفوا لا كوروزيون دو فير اي سا بروتيكسيون. يعني غنشوفوا التآكل ديال الحديد او الحمايه ديالو يعني كيفاش غنحميوه. La rouille est une substance poreuse, peu adhérente, ce qui permet une attaque de fer en profondeur. راه الصدى راه هو عبارة عن مادة مسامية. يعني مسامية كتسمح بمرور الهواء والماء باش يوصل لينا لو فيغ ديالنا لداخل ديال لو فيغ ديالنا باش يوقع عليه التآكل شويه بشويه بشويه حتى كيمشي حتى ما كيبقاش باقي عندنا الحديد. دونك سي اون كوروزيون. هادشي اللي كيتسمى تآكل صافي. راه ملي كتكون عندنا لاغوي الصدى اللي هي واحد الماده مساميه كتسمح بمرور الهواء والماء هادو كيدخلوا كيكونوا اون كونتاكت مع لو فير كياكلوا داك لو فير بشويه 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 حتى ما كيبقى فيه والو. دونك هي اللي كتسمى فينومين دو كوروزيون يعني ظاهره التآكل. Pour protéger le fer contre la rouille, on peut le recouvrir de différentes substances. باش نحميو هاد لو فير ديالنا عندنا بزاف ديال الطرق. اول حاجه هنا دو بانتور كاروسير. دونك هنا دو بانتور كاروسيري اللي هو كنستعملو الصباغه يعني كنصبغو دوك الحديد اللي عندنا
باش ما تبقاش تماك واحد لو كونتاكت ما بين الحديد او ليغ اوميد، يعني هو الهواء الرطب. دونك كنديروا ليه واحد غالفانيزاسيون دو زانك، يعني كنستعملوا واحد الطبقه من الزنك كنديروها فوق الحديد، حيتاش الزنك ما كيتفاعلش مع الديوكسيجين. دونك ولا كنديروا دو ماتيغ بلاستيك، ولا كنحميو بالبلاستيك. يعني اش كناخذوا الحديد ديالنا وكنديروا فوق منه واحد طريف ديال بلاستيك، ولا او فير ان الياج افيك دي نيكل اي دي كروم، ولا كنخلطوا الحديد مع الياج ديال الخليط، يعني كنخلطوا ما بين الحديد والنيكل ولا الحديد مع الكروم، ولا كنخلطوهم ثلاثه. هذا ما يسمى باسي انوكسيدابل اللي هو اينوكس. دائما كتسمعوا بديك المقلات ديال اينوكس ولا الكاميلات ديال اينوكس، راه هادوك راه ماشي الحديد بالضبط مناش مصنوعين، راه مصنوعين من الحديد ومخلطين مع فلزات اخرين اللي هما اصلا كيكونوا ما كيتفاعلوش مع الاكسجين. دونك هنا دابا غنشوفوا، اسمحوا لي، دونك دابا هنا غنشوفوا اوكسيداسيون دو l'aluminium dans l'air. دونك هنا يعني تأكسد ديال الالومنيوم في الهواء. غنديروا واحد ليكسبيريونس. هاد ليكسبيريونس ديالنا شنو درنا؟ هزينا واحد لابلاك ديال الالومنيوم ياك، ودرناها في الهواء، خليناها في الهواء. ابري كيلكو جور، من بعد ملي دازو شي ايامات، اش وقع ليها؟ هاد بلاك دالومنيوم تبدل اللون ديالها، حيتاش الالومنيوم راه معروف انه لامع، يعني كيكون عنده واحد اللون لامع، ولكن من بعد تبدل اللون ديالو. يعني اش وقع؟ ولات عنده واحد لاكوش مانس بلونش. دونك هنا غنشوفوا اوبسيرفاسيون اي انتربريتاسيون، الملاحظات والخلاصه ديال هذا الشيء ولا التعليل ديال هذا الشيء اللي عندنا. دونك l'aluminium s'est recouvert d'une fine couche blanche grès. راه الالومنيوم كيدير واحد لاكوش فوق منه، ديك لاكوش هي دوكسيد d'aluminium. بحال قبيله قلنا اكسيد ديال لو فير، هنا دابا اكسيد الومنيوم كيشكل لنا واحد اكسيد الومنيوم كيدير واحد الطبقه فوق منه، ديك الطبقه كتسمى الومين، كتسمى اكسيد الومنيوم ولا الومين، الالومين. دو فورميل عندها واحد الفورميل اللي هو Al2O3 صافي. دونك الالومين ولا اكسيد الومنيوم اللي هي Al2O3 كتكون من الالومنيوم والاكسجين. يعني دابا ملي كيتفاعل هاد الالومنيوم مع الاكسجين، اش كيوقع ليه؟ كيدير واحد الطبقه فوق منه، ديك الطبقه كتسمى الومين ولا اكسيد الالومنيوم اللي كنسميوها الومين. الفورميل ديالها الشيميك اللي هو Al2O3. Mais contrairement au fer, la corrosion ne progresse pas en profondeur pour détruire le métal. العكس ديال الحديد، راه ديك الطبقة ما كتخليش، يعني هي مادة غير مسامية، ما كتخليش الهواء والماء يدخلوا الالومنيوم في الداخل ديالو باش ديتخوي، يعني باش يهرسوه، باش صافي ما بقاش عندنا الالومنيوم. يعني ديك الطبقه ما كتخليش هذوك المواد، ماشي المواد، هذيك ديك الماء والهواء باش يدخلوا لداخل ديال الالومنيوم. سي توكسيد بروتيج لو ميتال، يعني هاد الاكسيد راه كيحمي لينا لو ميتال ديالنا اللي هو الالومنيوم. يعني ديك الطبقه الالومين راه كتحمي الالومنيوم من الصدى. داكشي علاش كتلقاو بزاف ديال الحوايج كنصنعوا من الالومنيوم وما كيتصداوش. الالومين est une couche qui n'est pas poreuse، يعني هي واحد الالومين هي واحد الطبقه غير مساميه. imperméable à l'eau et l'air. poreuse يعني غير مساميه، شنو هي؟ يعني ما كتسمحش بمرور الماء والهواء. permet de protéger l'aluminium، كتحمي لينا الالومنيوم من الصدى، يعني ما كيتصداش لينا الالومنيوم. دونك كونكلوزيون،
L'aluminium réagit avec le dioxygène de l'air en produisant l'oxyde d'aluminium أو l'alumine. يعني الألمنيوم كيتفاعل مع الأكسجين ديال الهواء وكيعطيونا أكسيد الألمنيوم ولا الألومين اللي هو ألومين. دونك ليكواسيون دو لا رياكسيون سكري المعادلات ديال التفاعل هي هادي ألمنيوم ملي كنزيدو ليه ديوكسيجين هادو كيتسموا سوسون دو رياكتيف يعني ألمنيوم زائد ديوكسيجين كيعطيونا أكسيد d'aluminium. أكسيد d'aluminium سي ان برودوي. دونك ليكواسيون بيلون سكري المعادلة ديالنا كتكتب على شكل هكا يعني ألمنيوم الرمز ديالو هو Al الديوكسيجين هو O2 هنا أكسيد d'aluminium راه قلنا لكم قبيله هو Al2O3. دونك كنوازن المعادلة 4 ديال الألمنيوم هنا 2 في 2 هي 4 هنا 3 في 2 هي 6 هنا 2 في 3 هي 6 اللي عندنا حنا حتى في الأكسجين. دونك المعادلة راه وزناها.